دي إيما، البنت اللي بتشتغل في شركة في قسم التسويق، واللي بتبقى مؤمنة جدا إن كل واحد عنده سر جوه منه ومداريه، زي مثلا إن الواحد مضطر يبان فاهم اللي بيشتغل فيه بس هو في الحقيقة ما بيبقاش فاهم قوي، يعني زي كده إنها مش فاهمة الراجل ده بيقول إيه وبتطبله وخلاص لمجرد إن ده يبقى عميل بتحاول تسوق له منتج شركتها وهو باندا برايم، مشروب الطاقة الأورجانيك، وهي نفسها الديل ده يتم عشان تترقى في الشغل. ولما العميل بيقول لها لا يا ستي أسعاركم غالية، فقامت كده تعمل أي منظر وتحاول تقول شعر في المشروب بتاعهم، وكانت متحمسة قوي وبترجه، ولما جت تفتح الكان غرق الناس، وطبعا قالت للعميل ما تقولش اللي حصل ده لمديري إلهي تنستر. المهم الاجتماع ده كانت مسافرة له شيكاغو، ولما خلصت والديل باظ راحت على المطار عشان ترجع المدينة بتاعتها، وكانت بتتكلم في التليفون مع صاحبتها على خيبتها دي، وبتقول لها ان ده يبقى تالت شغل ليها في 4 سنين، ده غير انها كمان طالعة على طيارة كمان شوية. فطمنتها صاحبتها لانها عارفة انها بتخاف من الطيارات، وإيما كانت بتشرب كتير وكان شكلها بائس جدا لدرجة ان المضيفة خدت بالها، فلما جت عشان تركب الطيارة خلتها تقعد في الفيرست كلاس عشان يعني يبقى مودها احسن. وفضلت إيما تشرب، وجي ركب واحد جنبها وهي عادي بقى خدت راحتها وفردت رجلها، وجيه المضيف قال لها لا كده ما ينفعش حبيبتي، احنا مش قاعدين في ميكروباص يعني. وفجأة حصل اضطراب في الجو والطيارة ابتدت تتهز، وطبعا اترعبت، والرعب مع الشرب الكتير قلب معاها بفضايح بقى، فقعدت تتكلم مع الشاب اللي جنبها في حاجات غريبة، يعني قالت له يا لهوي ده انا هموت قبل ما اشتغل ولا اتجوز ولا اخلف، ده انا لسه ما عملتش تاتو يا كابتن، لا ولسه مبوظة اكبر ديل في حياتي، والبنت الصفراء اللي اسمها ارتمس خدت ترقية اعلى مني، وانا من غيظي كل يوم بسألها نبات العنكبوت بتاعها عصير برتقال، لا وكله كوم وكونر كوم تاني، عمال يوديني حفلات الجاز اللي انا اصلا مش بحبها بس بعمل نفسي بحبها وخلاص، لا وفاكر نفسه حضرته هاني سلامة في فيلم ويجا وهو اصلا عيل اهبل وغلس. انا مش عارفه انا مكمله معاه ازاي، وانا نفسي في قصه حب رومانسيه وقويه كده زي الزلزال، فاهم قصدي يا كابتن؟ فالكابتن قال لها طب معلش انا هقاطعك، احنا وصلنا والاضطرابات خلصت من نص ساعه. فقالت له يا لهوي طب ما قلتليش ليه؟ قال لها اصل انا كنت حاسس ان انت عايزه تفضفضي فسبتك. المهم خرجت إيما من المطار ولقت كونر الغلس مستنيها، وقال لها يلا عشان تروحي معايا النهارده. بصراحه الراجل كتر خيره وقام يعمل لها قهوه، بس هو كان عنده عيب بسيط كده غير ان هو اهبل ودمه تقيل ومش رومانسي، هو كان ما بيعتمدش لبس غير من فوق بس، يعني عكس اي رجل تقليدي اصيل. وبرضه إيما ما كانش عاجبها الهبل ده بس كانت بتعدي، وبعدها بتروح تقابل زميلها كيسي اقرب حد ليها في الشغل، وبيروحوا بعدها على الشركه وبيلاقوا فيها قلق كده لان صاحب الشركه الجديد جاك هاربر جاي يتعرف على الموظفين، وهو جه بعد ما شريكه بيت واللي كان مسؤول عن الشركه مات. وبيدخل جاك هاربر اللي بيطلع الشاب اللي كان راكب جنب إيما في الطياره، وطبعا إيما اول ما شافته اللي هو يا على الكسفه اللي انت فيها يا حازم حازم، وقعدت المديره سيبيل تعرفوا عليهم، وإيما طبعا يا ارض تشقي وبلعيني يعني، فهو كمان استغرب انه لقاها في الشغل وقال لي سيبيل ومين الانسه؟ فقالت له دي بنتنا الهبله إيما، دي لسه جايه من شيكاغو وبتحاول تقفل ديل بس الديل اتشل منها شويه. وراحت سيبيل تعرفه على ارتيميس الصفراء، فقالت له بونجور، قال لها ايه ده انت فرنسيه؟ فقالت له يعني بنسبه 2%، لا مش عشان اصلها فرنسي، ده هي ما تعرفش غير بونجور وبونسوار عشان كده 2% يعني، بس قالت تعمل منظر قدام المز. فقال لها ده انا معجب قوي بنبات العنكبوت بتاعك ده، شكله هيلثي قوي، طبعا بيلقح على إيما اللي بتسقيه عصير برتقال يعني. بعدها إيما بتروح له المكتب وبتعتذر له وبتقول له انسى اللي انا قلته خالص، فقال لها عادي ولا اكني فاكر حاجه من اللي انت قلتيها، بس انا كمان عندي سر اتمنى ان انت ما تقوليهوش لحد، انا مش حابب حد خالص يعرف ان انا كنت في شيكاغو. فقالت له ده انت سرك كده كاني حطيته في حله ودفنتها وجم ناس بنوا عماره فوقها. فقال لها ده انت لو بتدفني عمل مش هتعملي كده، ما تقولي يا بنتي سرك في بير اسهل. ولما جت تخرج سالها هو انت فعلا مش حاسه انك بتحبي؟ فقالت له هو في حد على الكوكب كله فاهم يعني ايه حب اصلا؟ انا بكلمك بامانه يعني، هي لازم تبان عميقه كده. وطبعا هو كالعاده بيضحك عليها. وبعدها بتروح على البيت اللي مأجراه مع ليزي وجيما اصحابها، فبتروح تلاقي ليزي معاها عمر زميلها المحامي زيها، بس بيمشي اول ما بتوصل إيما. وبعدين بتخرج جيما البنت الصايعه اللي فيهم واللي شايفه نفسها وحش الكون، وهي بتشتغل صحفيه، فقعدت بقى تتنك عليهم شويه وبتمشي. وبعدها بتحكي إيما ليزي على جاك اللي قابلته في الطياره وقعدت جنبه وطلع صاحب الشغل. وبعدين سالتها ليزي هتعملي ايه
مع كونر؟ هتروحي تعيشي معاه؟ وصحيح هو لسه بيلبس من فوق بس. فقالت لها مش دي المشكلة يا أختي، المشكلة إن مفيش أي شعور رومانسي بحسه تجاهه. تاني يوم بيقرر جاك يشوف الموظفين بيشتغلوا إزاي وبيقف جنبهم، وقال لهم اتعاملوا عادي جدا كأني مش موجود. فالصفرة أرتيميس كلمت العميل وقالت له بونجور طبعا، وبعدين قالت لإيما هاتيلي البروشور اللي عندك، وقالت للعميل ثواني بس أصل المساعدة بتاعتي هتجيبه. فإيما اديتهولها بالمنظر ده، فانبهر جاك من هبلها كالعادي وقعد يضحك يعني، وابتدى يسألهم لو حد بيقرأ كتب تساعده في الشغل. فالصفرة قالت له بتقرأ إيه، ونيك كمان قال له بيقرأ إيه. ولما سأل إيما وانتي بتقري إيه، فردت الصفرة وقالت لها هو انتي مش قريتي المستقبل الرائع؟ طبعا هو كان بيستعبط، لأن من ضمن الأسرار اللي هي قالتها له على الطيارة إنها يدوب فتحت الكتاب ده وقفلته تاني، بس كانت بتشتغلهم. فهربت ساعتها من الحوار وقالت له طب أنا ممكن أكمل شغلي؟ بعدها بيدخل زميلها كيسي وبيلاقي جاك واقف، فقال له باشا هو أنت هنا؟ فقال له كمل وشوف أنت عايز إيه. فإيما قالت في سرها اوعى تكمل إلهي تنستر. ليه بقى؟ لأنه بيروح يقول لها تعالي نراجع بعض الأرقام كده، وبيبقى قصده إن هم يزوغوا شوية ويرغوا ويشربوا قهوة. فطبعا هي برضو كانت قالت لجاك على الموضوع ده في الطيارة، فأكيد هيبقى عارف وفاهم الشفرة اللي ما بينهم، وده صاحب الشركة يعني ما ينفعش. فقالت له امشي انت دلوقتي يا كيسي أنا مشغولة جدا. فقال لها جاك روحي يا حبيبتي ومال وراجعي الأرقام معايا مفيش مشكلة. وراحت فعلا مع كيسي، بس وهي راجعة وبتركب الأسانسير بتلاقي جاك جواه، وبعدها بيدخل كونر اللي برضو بيبقى شغال معاهم في الماركت ريسيرش، وبيتوتر كده وبيقدم له نفسه وبيقول له جاك هو انت وإيما كابلز؟ فقال له ايه ده انت حسيت ازاي؟ فقال له طبعا هو انت ما شفتش إيما ازاي اتشتتت لما شافتك؟ فقال له بس اوعدك يا ريس الشغل حاجة وعلاقتي انا وهي حاجة تانية، انا هعدي كده من جنبها وهعمل نفسي مش شايفها اصلا. وبيروحوا بعدها كلهم على اجتماع مع جاك بخصوص تسويق المنتج، وكونر قعد يوضح كلامه كده برسم، وارتيميس الصفراء قعدت تعمل نفسها عميقة وتدخل كلمة استراتيجية في كل جملة. فقال لها جاك ممكن توضحي لي وجهة نظرك من غير ما تدخلي كلمة استراتيجية؟ فكبسها الحمد لله قدام الناس يعني. وبعد الاجتماع قال ايه يعني كلهم خرجوا ما عدا إيما وجاك، فشاور على رسم كونر وقال لها ده شكله فنان ليكي حق تعجبي بيه. فقالت له ليه يا راجل، ليه تفكرني ان انا اتنيلت وارتبطت بيه؟ فقررت تعمل تيست كده لكونر علشان تعمل اللي عليها وتعرف هتكمل معاه ولا لا. فبتتصل بيه وبتقول له يحصلها على المخزن، وبتقف كده وقفة امرأة متفجرة الأنوثة وبتقول له do you love me؟ فقال لها مالك؟ فقالت له do you need me؟ فقال لها لا انت اتجننتي احنا في الشغل يا بنتي عايزة ايه؟ فلما مرضاش يقول لها do you فقالت له خلصانة كل واحد مننا في سكة، وراحت كالعادة تحكي لاصحابها. فقالت لها الصايعة مش لازم تبقي انتي وكونر كابلز مثالي في الأول، اتعاملوا مع بعض على انكم كابل مثالي لحد ما تبقوا كده فعلا. فقالت لها إيما بس احنا كده هنكون مش سعداء وانا لازم ابقى صادقه معاه في مشاعري. فقالت لها صادقه مين يا اختي؟ انا بابا وماما متجوزين من 30 سنه وكل ده بابا فاكر ان ماما شعرها اشقر طبيعي، على الرغم ان احنا اسيويين اصلا يعني. فصباح الفل كلي عيش يا بنتي، الرجاله بتحب اللي بيشتغلوهم. فطبعا الكلام ده مش بيعجب ليزي وايما، لان هم شايفين ان اي علاقه لازم تبقى قايمه على الصراحه والوضوح. انا عارفه ان انتوا مش عايزين الحيزبونات دول، انتوا عايزين تعرفوا ابو ضحكه جنان عمل ايه لما عرف ان ايما فركشت مع كونر. قعد بقى يقطع في الكلام هنا وقال لها انا شايف ان ده الوقت المناسب ان انا اخد. قالت له يا لهوي ما تقولش ميعاد. قال لها ممكن. فقالت له تحب قبلك امبارح لو حبيت. وفعلا بيخرجوا وبيكلمها هنا عن صاحبه بيت اللي كان ماسك الشركة قبل ما يموت، وقال لها انه كان بيجيبه هنا ويقعدوا سوا، وبيوضح لها قد ايه ان هو معجب بالليلة دي اللي قضاها معاها بشكل عشوائي وتلقائي، وطبعا دي كانت حاجة فظيعة جدا بالنسبة له يعني. وقال لها على فكرة انا كمان زيك بدور على حب رومانسي قوي زي الزلزال. فقالت له انت ازاي كده؟ انت فاكر كل الكلام اللي انا قلته على الطيارة؟ ما كنتش افتكر ان ممكن حد يهتم بكلامي الممل ده. فقال لها اوعي تقولي على نفسك كده، انت اي حاجه في الدنيا غير ان انت تبقي ممله. وهوب انتوا عارفين الباقي بقى، تم احتساء الشاي بنجاح. وهنا الصايعه قالت لها اوعي تكوني قلتي له على مشاعرك تجاهه لا يتغر، انت تحتسي معاه الشاي وانت ساكته، مامتك ما قالتلكيش الكلام ده؟ فقالت لها لا ما انا خلاص اتدلقت وقلت له كل حاجه يعني. وخدت منها ايما فستان وشوز بكعب عالي عشان تعمل نفسها شيك وكده، بس برضو كانت بترجع لستايلها البسيط لانها ما بتعرفش تلبس كده ولا تمشي بالكعب اصلا يعني. وكانت دايما
دايما تصارحه بكل حاجة جواها، زي مثلا انها عمرها ما حبت نفسها وعلى طول شايفة نفسها قليلة، بس هو عمره ما كان بيتكلم عن نفسه معاها خالص. وعلى الرغم انها ما كانتش تعرف عنه حاجة بس حبته جدا، وراحت تبلغ ليزي بالكلام ده. وكانت ليزي مع علي زميلها، ولما بتشوفهم بتفهمهم غلط يعني، بس قالت لها انا بتعلم الرقص وانا وكل المحامين اصحابي عملنا فرقة كده للمحامين الراقصين. فقالت لها ايما بس اوعوا تكونوا خدتوا القاضي معاكوا. قالت لها طبعا ده اول واحد في الفرقة اصلا. المهم بتفضل علاقة جاك بايما تمام لحد ما بيعمل انترفيو في التلفزيون وكل الشركة بتتفرج عليه. فبتسأله هنا المذيعة عن منتجه وبتقوله مين المستهلك المستهدف بتاعك؟ فقال لها البنت اللي في الشارع. فقالت له انهي بنت تحديدا؟ فقعد بقى يوصفها، والمصيبة انه سرح في ايما وقعد يقول كل مواصفاتها، وقال البنت دي حقيقية، بتكره الكعب العالي وممكن تمشي حافية اصلا، بتمضغ اللبان من غير ما تتكسف، بتشرب النبيت من الازازة، مش ماشية على الموضة وبتلبس جينز، وبتحط وردة في شعرها. وهوب اول ما قال الوردة الناس عرفت انه بيتكلم عليها، وكمل كلامه وقال هي مش بتحب الجاز، فبصلها كانور كده بقرف، وكمل وقال مش بتحب القرايه. فالصفرة قالت لها انا كنت عارفه ان انت ما قريتيش المستقبل الباهر وبتضحكي علينا. وقال بقى كل الاسرار اللي هي قالتها له، واللي منها عرفوا كل الموظفين ان هي ارتبطت بيه، وقعدوا بقى يضحكوا عليها ويتريقوا عليها. فطبعا راحت تعيط لاصحابها وقعد يكلمها ما ردتش عليه، بس قالت لها جيما ردي وعرفيه مقامه. فردت وقالت له مش عايزاك تكلمني ولا اسمع صوتك تاني ولا اشوفك. وقالت لها جيما احنا لازم نعرف عنه سر ونفضحه زي ما عمل معاكي. فقالت لهم بس انا ما اعرفش عنه حاجه، كل اللي اعرفه انه عنده صباعين في رجله لازقين في بعض. فقالت لها جيما لا يا حبيبتي دي عاهه ما ينفعش نسخر منها يعني. فقالت لهم افتكرت هو كان قايل لي ما تقوليش لحد اني كنت في شيكاغو. فقالت لها جيما مش عارفه ايه المعلومات الخطيره دي بس تمام. وهنا بتبقى قاعده ايما مع صديقها كاسي، وبيجي جاك يتكلم معاها وبيعتذر لها، وبتقول له هي دي اسرار اللي انت قلت هتحتفظ بيها لحد ما تموت؟ قال لها انا ما كانش قصدي خالص، وبعدين هو ايه المشكله ان الناس تعرف الكلام ده؟ قالت له ليه انا مش عارفه حاجه عنك. فقال لها عشان انا مش سهل اثق في اي حد، انا معقد يا ستي. وقامت وسابته، وكالعاده بتروح تحكي لاصحابها. فجيما قالت لها انا هجيب لك صحفي واخليه يفضحه. فقالت لها ايما لا ما تعمليش كده، بس هي قالت لها اسكتي اسكتي بطلي هبل. وبتروح ايما الشغل وبتحضر الاجتماع اللي بتلاحظ فيه سيبل ان المبيعات زادت، وده كان نتيجه فكره معينه عرضتها ايما على نيك، بس هو نسبها لنفسه. لكن هنا ايما بتتشجع وبتقول له لا الفكره دي بتاعتي وانا اللي قلت لك عليها وانت حتى ما شاركتنيش فيها. فطبعا ما قدرش ينكر، وسيبل قالت له اوعى تعدي فكره حد بعد كده وتنسبها لنفسك. فقدرت ايما وقتها انها تطلب الترقيه اللي كانت مستنياها، وفعلا سيبل بتوافق عليها. بس الصفرة طبعا لازم تحط التاتش بتاعها، وقالت لها يا بخت اللي احتسى الشاي مع صاحب الشغل. وبتروح ايما ليزي يوم عرض الرقص بتاعها وبتطمنها لانها كانت قلقانه، وبيروح لها جاك وبيقول لها على السر اللي مخبيه، وهو انه بيروح شيكاغو لبنت صاحبه بيت اللي كان ماسك الشركه، وان بيت ما كانش عايز الناس تعرف انه عنده بنت عشان يبعدها عن الاضواء، وان في صحفيين كتير عايزين يكشفوا الموضوع ده. وبيقول لها ان البنت دي مهمه جدا بالنسبه له وتعتبر بنته بالمعموديه، وقال لها ان الكلام ده محدش يعرفه غير الناس القريبه والخاصه جدا واللي موثوق فيهم. فطبعا فرحت زي الهبله وصلحته. وبعدين بيحضروا العرض سوا، وليزي بتعمل الحاجه اللي بتحبها وبتنجح جدا. بس لما بيخرجوا من العرض بتنسى ايما شنطتها جوه، وبيدخل جاك عشان يجيبها لها. ولما بتيجي جيما ومعاها الصحفي بتحاول ايما تمشيهم، بس مش بيمشوا لحد ما بيخرج جاك وبيعرف ان ايما جابت صحفي عشان تكشف سره وان هو كان في شيكاغو. فطبعا بيزعل منها وبتحاول توضح له انها مش هتعمل كده، وهو قال لها انتي كشفتي سري. انا مش عارفه يا جماعه ايه الاسرار الحربيه في كده بس تمام يعني. وبيمشي ومش بيسمعها. مش هنخلص بقى من الموال الاسود ده. وهنا كان مسافر تاني لشيكاغو، وهي بتسافر معاه مخصوص عشان تفهمه، وبتقول له كده كلام مؤثر معناه يعني ان الناس كانت بتشككها في نفسها وفي تصرفاتها لمجرد ان بتتصرف بطبيعية، لكن هو الوحيد اللي قبلها بتصرفاتها الغريبة وحبها على طبيعتها ومخاوفها. هي كانت بتخاف يعني من حاجات غريبة زي الأطفال كده. وقبل ما تكمل جت الست اللي هي المفروض قاعدة في مكانها عشان تقعد، وسابت ايما الفيرست كلاس وراحت تقعد في مكانها وقعدت جنب عمه ده. بس طبعا جاك بيحصلها وبيقول لها كل فضايحه بقى، وقال لها انا بخاف من الضلمة ودايما بحتفظ بمضرب بيسبول تحت السرير، وعندي سنة مزيفة لاني كسرت سنتي وانا بفتح ازازة عشان ابهر واحدة زميلتي يعني.
هي دي اسرار يا جماعه بجد، ده مع اول لعبه صراحه بنقولها عادي يعني. المهم بيعرض على عمه انه يبدل معاه الكرسي ويقعد هو في الفيرست كلاس، فقال له يا سلام ده في هناك جمبري، اخيرا هسمع حاجه تانية غير تشيكن اور بيف. وبيقعد جاك جنبها وبيقول لها على سر تاني، وهو انه قابل بنت غيرت كل حياته وبقى بيحبها قوي. ما خلاص بقى يا جاك، ده انت ما فيكش غلطه يا اخي. وبتطلع الطياره وبتعرف ايما اخر سر عند جاك، وهو انه برضه بيخاف من الطيران زيها، والفيلم بيخلص. والحكمه بقى اللي احنا طلعنا بيها من ام الموال الاسود ده، لو قعدتي في الميكروباص ولقيتي جنبك موز تعمليه فيها هبله بقى، وكتري بقى ما يهمكيش، كتري من الهبل، لان الصنف ده هو المطلوب دلوقتي يا بنات. وبجد يا جماعه مفيش احسن من ان الانسان يكون على طبيعته، لان اللي هيحبك على طبيعتك فعلا هيبقى بيحبك بجد وهيستحملك في كل احوالك. نكون قد وصلنا الى نهايه هذا الفيديو. اذا اعجبكم وتريدون المزيد من هذه الفيديوهات اضغطوا على زر لايك واخبرونا في التعليقات، ولا تنسوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس لتكونوا أول من يتوصل بالفيديو القادم. نلتقي في الحلقة القادمة، إلى اللقاء.